هاي الساحة مال المدرسة. الله يرضى محمد علي يرضى، يا هو اللي يرضاها، يا مسؤول ابن مسؤول. هاي ساحة مدرسته، هاي الساحة مال المدرسة. خلي العالم تشوف، خلي المسؤولين تشوف. اللي باكر اصورها لك كلها ووديها. خلي يرضون. هذا باب مال مدرسة، هذا باب مال مدرسة مال صف جاي يداوم بيه طلاب. شوفوا طلاب ايش قد جاي بالصف، حتى مكان ماكو يقعدون بيه بالقاع. الله يرضى محمد، شوف البرده اللي حاطينه. روحي روحي اشتكي عليه، روحي اشتكي عليه، روحي اشتكي عليه. لا روحي اشتكي عليه. انا جالس هاي المدرسة، هاي جهالنا بيها. انا ما اقدر اشتكي. خليهم يشوفون، خليهم. هذا الصف قافلينه. شوفوا البنكه مالته، شوفوا البنكه، شوفوا الزبالة اللي بداخل الصف. هاي الصف هسه حلت الطلاب. هذا الصف من يحلون ياخذون السبوره، لان المدرسة الثانية ما بيها سبورة، يظلون بدون سبورة، يحطون لهم كراتين يدرسون عليها.